السلام عليكم ورحمة الله، وياكم أخوكم كاسكيا وطن. في أداة عجبتني في سيديا وحبيت أنكم تشاركوني فيها. في ناس تتضايق لما بتنزل برنامج من ال App Store، كل مرة يضطر انه يدخل ال password. ان شاء الله مع الأداة هذه ما تدخل password، يكون ال password مثبت عندك وتنزل اي برنامج free ولا بفلوس على راحتك. عشان ننزل الأداة هذه نروح للسيديا، ونروح لمحرك البحث، هذه اسمها password، ما عليك الا تروح هني تلقى كلمة install، تضغطها confirm، ينزل عندك البرنامج. بعدين تروح للاعدادات، تحصله موجود هني، تضغط عليه وتدخل ال password حق ال account مالك، password ال account اللي تنزل منه برامج في ال App Store وبس. ان شاء الله كل مرة تفتح ال App Store ما يطلب منك password، تلقى password مخزن، بس تضغط موافق وينزل عندك البرنامج. وما عندي شيء اضيفه، لا تنسونا في الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله. كان وياكم اخوكم كاسكا وطن.